يا الله، جبنا لكم ذني اربع اطعام، خلينا نذوقهن ونختار انا وياكم نسوي ونوزع ثواب بثواب الامام الحسين. نذوق اول وحده. بسم الله. تفاح اخضر، طيبه. مشمش، هذا خوخ، خوخ، هاي خوخ طيبه، نفس الخوخ اللي سويته، تدري؟ طيب. ما كنا في شغلنا. هاي رمان، طيب. هم رمان. توت فراولي. هذا رمان. فاختار يوم من عندنا نسوي. والبيبسي انا هم ضايقه، طيب البيبسي. يعني مو ما ضايقه، لا كلش طيبه، انا كلش احبها. رمان، تفاح، خوخ. اختاروا لنا، اكتبوا لنا يا نوزع بثواب الامام الحسين، باكر او عقبه اسويهن ان شاء الله. والبيبسي وياهن همات، البيبسي حسبوا حسابه يا تريدون من عندنا.